عييتي من الطياب وبغيتي recette سهلة. انا عييت من الطياب تاع المراقي وجدت اليوم هذا ال plat يتبريبارا بالخف ويطيب sans stress. قطعت 5 حبات بطاطا دوار دوار، ومن موراهم قطعت حبه فلفله ثاني هي قطعتها دوار دوار، وزدت قطعت من موراها حبه بصله درتها des petits dés. بعد ما قطعت حبه بصله قطعت حبه جوا حار دوار دوار تاني، وقطعت حبه طوماطيس تاني بشكل دائري كيما الاخرين. حطيتهم كاع في moule، ضفت عليه les épices، ملح، حرور، كمون، فلفله حمراء. جبت هنا 3 cuisses تاع الدجاج، حليتهم بالخدمي غير باش يدخلهم الطياب. بعد حطيتهم فوق ال plat، ضفت عليهم شوية زيت وشوية ماء، وجبت papier cuisson بعد ما بللته من الماء غطيت كاع les ingrédients بيه. ومن بعد جبت الومنيوم تاني غطيت les ingrédients بيه. دخلت ال plat لل four، كي شفته باللي طاب لي مليح خرجته من ال four، ضفت عليه شوية دهن من فوقه ودخلته كيما راه لل four باش يخرج لي محمر كيما هكا. اذا عجبتكم الفكرة بارطاجوها مع احبابكم. À la prochaine.